السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. متتبعين الأوفياء، إن شاء الله يجبركم هذا الفيديو وانتم بأحسن حال. بنات، اليوم غادي نشارك معكم إن شاء الله فيديو من فيبرا، واللي باقي ما شافت الفيديوهات السابقة أكسيون وديرك ما عليها إلا تدخل صندوق الوصف وتجبرهم إن شاء الله. بسم الله نبداو الفيديو مع بعضياتنا. ما تنساونيش من like ومن كتابة commentaire و partage الفيديو مع الاهل والاصحاب. بسم الله. هنا البنات جيت بكم اليوم فيبرا. البنات، فيبرا صراحة الله عاود هي كتجيب شي حويجات اللي مزيونين. هانتوما عندها هاد القريعات هادوما اللي جاو هايده ما شاء الله، كتقدروا تعملوهم في تسات ديالكم، تعملوهم في اي مطع انتوما، واللي الثمن ديالهم 3 الايرو و50. البنات، فنين صراحة الله، عجبوني بزاف. لا نوايا جيت نفيبرا وجبرت هنايا حاجات اللي هما مزيونين، وقلت علاش لا ما نشاركش اللي دائما كيتبعوني. شوفوا على bikers البنات، فنين عاود حتى هادوما انتوما، صيفيين بامتياز، 2 ايرو صافي البنات. كوكو biker فن البنات، ياك الديكور ديالو مزيون مع الريتشر. وعاد كاينين هادوما البنات حتى هما. دخلت لكم هاد التحيفه هاد المنظمات البنات، هادوما ماشي سوينيات، هادوما منظمات كتعملوا فيهم هيدا كراوده ديالكم. نتوما عندهم هنايا باش كيدوروا، مزيونين البنات، فنين، والثمن ديالهم ملي غير 4 الايرو البنات. كاين هاد الشكل، هاد اللون عفوا، وكاين هاد اللون هذا، فنين يستاهلوا، مزيونين. ها انتم 4 ايرو فقط البنات. تحيفة القريعات البنات، العصير والماء حتى هما كبارين وصغارين. صغارين 3 الايرو والكبارين 3 الايرو و50، مزيونين. وعاد عندها التحيفات هادوما البنات اللي تقدروا تعدلوا فيهم سباكيتي ديالكم او لا قطاني، او كبارين وصغارين البنات. وعاد كاين هادو التحيفات هادوما بالتيرموس البنات. هادو التيرموس هادو تقدروا تعدلوا فيهم ال soupe، تقدروا تعملوا فيهم شي حاجة اللي هي باردة ولا سخونة، كيحافظ على السخانه والبروديه. حتى هما فنين، كيمشيو هيدا مع les bols ديالهم البنات. ها هما غير ب10 الايرو بنات. على قريعات، على تحيفات ستيتوين حلوين هيدا، تهزوهم معكم تعملوا فيهم شي sirop هيدا البنات ولا شي حاجة. Inox هانتوما شفتوا مزيونين حتى هما، الثمن ديالهم اللي 3 الايرو البنات. حتى هاد الترموس البنات، حتى هادو هما الترموس مزيونين، عاود فيهم اللوينات. ها هما غير ب7 الايرو بنات. كاين هادو هما البنات الرخاء لله التفصيل، تقدروا تعدلوا فيه هنايا بيبا ديالكم هانتوما، وهنا كتسيبوا القشور اولا ال pistache او اي حاجة. مزيونين البنات، 1 ايرو البنات. كتشوفوا بالايس ديالكم البنات. جبت لكم التحيفات هادو مع عاود اللي مزيونين، وهادو مع عاود مزيونين، الثمن ديالهم ها هو البنات. دائما كتغير لكم هادو مع البنات فاش كتستعملوهم في المجمد وكيبردوا، كتقدروا تعدلوهم في النبيره ديالكم اولا في اي حاجة كتبرد لكم، اولا واخا غير الطاس. هانتوما كاين هاد الشكل، كاين هاد الشكل، كاين هاد الشكيلات البنات، وكاين حتى هاد الشكل هذا اللي مزيون بزاف، كيجي هيدا على شكل كرات حتى هو، وتقدروا تعدلوا فيهم العويدات، تقدروا تستعملوهم كايس او لا غير الماء تلجوه. مزيونين بزاف، عجبوني حتى هادو من الشكل ديالهم مغاير على الشكل الاخر، وستيتوين يتاعوا لكم في اي مطع من تعملوهم في ال koelkast ديالكم غير بايرو بنات، عفوا ايرو 50. حتى هادوما تقدروا تزينوا بهم بزاف الحاجات البنات، تقدروا تعدلوا فيهم هيدا الشوكولات او لا تعدلوا فيهم من الماء او لا تعدلوا فيهم بزاف الانواع. المهم بزاف الحاجات تقدروا تستعملوهم، حتى هما مزيونين. سيليكون هادو البنات، هادو ماشي بلاستيك، سيليكون. الثمن ديالهم هو البنات. شي تيشيرتات مزيونين عاود دخلاتهم صراحة الله، Qualité ديالهم مزيون بزاف البنات، عجبني ال qualité ديالهم. ها نتوما. كاين هاد الشكيل غير 4 الايرو البنات. وكاين هادوما اللي الثوب ديالهم غزال غزال البنات، القطن فن هيدا. انا هادوما كيعجبوني حتى في الشتوى كنعملوهم تحت الحوايج مزيونين. عندها كورت بروك حتى هما مزيونين. المهم دخلت حويجات اللي هما فنين بنات، غير 5 الايرو البنات. هانتوما 4 الايرو البنات، شوف فنه مزيونين بزاف بنات. كاين هاد الشورتات هادو 11 الايرو. كاين هادو، كاين هاد النعت. المهم انا فيبرا قليل في كندخل ليلة، ولكن اليوم صراحة لا دخلت ليلة شفت فيها qualité اللي هي مزيونه، ما كاينش الفرق ما بين هانيم ما بين هايمه او لا، حتى نفس تقريبا جوده qualité نفسها هي. شوفوا تفنين البنات، انتم كتشوفوا الثمن ديالهم غير 7 الايرو و99. تحت هاد الكريسيات مزيونين البنات، فيهم اللوينات. شوف علاتها ثلاث حيفات غير ب3.50 الايرو بنات، فنين. فيهم هاد اللوين وفيهم حتى هاد اللوين هذا، مزيونين البنيتات. وحتى الغلوف هاد المخدة تاع البنات مزيونين، عندها فيبرا، الثوب ديالهم مزيون هانتوما كتشوفوا، وكاملين غير 1.29 ايرو مزيونين. اما البارفومات البنات عندها هذا في واحد النسيمه كتحمق فن فيبرا البنات، الثمن ديالو 4 الايرو. بعض الحاجات ما نقدرش نشرحهم لكم، شوفوهم هايدا بعينكم وصافي. المهم فيبرا عندها عاود الذوق ديالها بوحديتها. كيسان ثم عندها هادوما عندها هادوما ال air fryer البنات مربعين ومدورين وسيليكون حتى هما. هانتوما عندها هادوما هاد البيضة البنات مزيونين، كتهبطوا لكم البيضات وحده بوحده 2 الايرو البنات. وعند هادو معاود منظمات فنين. وعندها عاود هاد الطبيلات هادو اللي مزيونين البنات. المهم فيبرا عندها بزاف الحاجات حتى هي، غير ما كاينش منها بزاف، ولكن الحاجة ديالها حتى هي مزيونه. حتى لهنا غادي نكون ساليت معكم هذا الفيديو هذا، حتى الفيديو قادم باذن الله. خليتكم في راحة الله، تهلاو لي فراسكم، ونجبركم ان شاء الله فيديو قادم ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتم في امان الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله.